إخواني الفلاحة، السلام عليكم. كيف ما كتعرفوا وباء كورونا مازال متفشي في بلادنا، وبالتالي واجب علينا نتخذ إجراءات السلامة والتدابير الوقائية لمواجهة هذا الوباء داخل الضيعات الفلاحية. موضوع اليوم في أهم الإجراءات الأولية اللي خص يقوم بها رب العمل في الضيعة ديالو من أجل تحقيق شروط السلامة الصحية. أولا، داخل كل ضيعة فلاحية خاص رب العمل يوفر لنفسه والعمال ديالو مواد التنظيف الضرورية للسلامة الصحية وبالكمية الكافية، وهذه المواد هي الصابون والمنظف السائل والسائل الكحولي الضروري لتعقيم اليدين، وكذلك مواد التنظيف وتعقيم وسائل النقل العمال والبضائع وأسطح وجميع آليات العمل داخل الضيعة الفلاحية. خاص رب العمل كذلك يوفر للعمال الكمامات العادية اللي كتمنع انتقال الرذاذ من شخص لآخر في حالة إذا كح أو عطس، والكمامات من نوع FFP2 واللي كتستعمل في حالة إصابة محتملة بكوفيد-19. وخاص رب العمل يكون عنده كذلك محرار في الضيعة ديالو من أجل قياس درجة الحرارة قبل الولوج إلى الضيعة. خاصو كذلك يوفر المناديل الورقية مع ضرورة الاستعمال ديالها مرة واحدة فقط، وخص ترمى في قمامات أو أكياس بلاستيكية محكمة الإغلاق. بدلات العمل خاص تكون نقية، وإذا كان لا بد من العمل المشترك على مسافة أقل من متر خاص رب العمل يوفر أقنعة الوجه للعمال ديالو. وما نساوش بعض الإجراءات اللي واجب على رب العمل يقوم بها داخل الضيعة ديالو. أولا، خاصو يعفي العمال المصابين بأمراض مزمنة من العمل في الضيعة. ثانيا، وفيما يخص وسائل النقل يجب احترام مسافة التباعد أثناء نقل العمال، وخاص هذه الوسائل تعقم على الأقل مرة كل أسبوع. كذلك بالنسبة لوسائل نقل البضائع والآلات ديال العمل داخل الضيعة. ثالثا، رب العمل مطالب بتنظيم ورشات تكوينية وتحسيسية داخل الضيعة ديالو من أجل تذكير العمال بإجراءات السلامة الصحية لمواجهة جائحة كورونا. أخيرا، خص رب العمل يخصص مكان للمبيت في الضيعة إذا اقتضى الأمر، ويخصص كذلك مكان للعزل في حالة احتمال إصابة أحد العمال أو الفلاحين بكوفيد-19، وإعلام السلطات المعنية عن طريق الرقم التالي. في الفيديو المقبل إن شاء الله غنتكلموا على إجراءات السلامة الصحية اللي واجب احترامها من طرف العمال أو الفلاحين. والسلام عليكم. إخواني الفلاحة، السلام عليكم. دائما في إطار إجراءات السلامة والتدابير الوقائية لمواجهة وباء كوفيد-19 بالضيعات الفلاحية، والموضوع يتعلق بإجراءات السلامة الصحية اللي خاص ضروري يحترموها الفلاحة أو العمال في أماكن العمل ديالهم بالضيعات الفلاحية. أول إجراء هو إخبار رب العمل في الضيعة من طرف العمال في حالة احتمال الإصابة بكوفيد-19 أو مخالطة شخص مصاب بالمرض، أو إذا بانت فيه الأعراض التالية. أول الأعراض هو ضيق في التنفس. ثانيا، سيلان الأنف. 3 التقيؤ أو الإسهال. 4 صداع حاد في الرأس. 5 السعال الجاف. ثاني إجراء هو احترام رب العمل والعمال لمجموعة من التدابير الوقائية في الضيعة ديالو، وهذه التدابير كتتعلق باحترام مسافة التباعد ما بين العمال، تجنب لمس الفم والوجه والعينين وارتداء الكمامة، تجنب المصافحة وغسل اليدين وتعقيمهم باستمرار. إذا بغينا نكحو أو نعطسو نديرو نفس الطريقة اللي موضحة في الصورة، أو نستعملو المناديل الورقية. خاصنا كذلك نحرصو على عدم مشاركة الأدوات الشخصية، نتجنب التجمعات باش نقصوا من احتمال الإصابة بوباء كوفيد-19. نردوا البال للسلوكات الغذائية ديالنا باش نحافظوا على نمط حياة صحي. أخيرا، خاصنا نرميو جميع النفايات في أكياس بلاستيكية محكمة الإغلاق أو في القمامات اللي خاص تكون متواجدة في الضيعة. وما نساوش بلي احنا كلنا مسؤولين على بلادنا، وخاصنا نساهموا في الحد من انتشار وباء كوفيد-19. إخواني الفلاحة، السلام عليكم.
وصلتنا التحسيسية بخصوص التدابير الوقائية لمواجهة وباء كوفيد-19 في الضيعات الفلاحية متواصلة معكم. والموضوع كيخص كيفية غسل وتعقيم اليدين والطريقة الصحيحة لوضع وإزالة الكمامات. وكنبغي نذكركم بأن الصابون السائل والمعقم والكمامات من الإجراءات الأولية اللي سبق وتكلمنا عليها واللي لازم تكون متوفرة في الضيعات الفلاحية ديالكم. وقتاش خاصنا نغسلو يدينا ونعقموهم؟ إذا من بعد ما نكح أو نعطس، من بعد ما نقيس العين أو الأنف أو الفم، قبل ما ندخل أو نخرج من المرافق الصحية، وبعد ما ناكل، وبعد ما نلمس الأسطح المشتركة في الضيعة أو الأماكن المتسخة أو أي منطقة مشتبه بإصابتها بفيروس كورونا، قبل وبعد إزالة الكمامة. وبالنسبة للعمال أو الفلاحين المدخنين خاص يغسلوا يديهم ويعقموهم قبل وبعد التدخين. فيما يخص طريقة وكيفية غسل وتعقيم اليدين وكيف ما هو موضح في الصورة، من بعد ما كتغسلوا يديكم بالماء وتوضعوا القدر الكافي من الصابون، كيخص تقوموا بعملية فرك الكف بالكف المقابل. من بعد كتفركوا ظهر اليد بالكف باليد الأخرى مع تشبيك الأصابع وتخليلها جيدا، وكتفركوا الصباع الكبار أو الإبهام مزيان بشكل دائري. كذلك الأظافر خاص تفرك مزيان في راحة اليد. ومن بعد كتفركوا الراسغين بإيديكم وتشللوهم بالماء وتمسحوا بمنديل ورقي وحيد الاستعمال كيف سبق وذكرنا. وصلنا دابا لطريقة وضع وإزالة الكمامة. لحقاش الكمامة حتى هي عندها الطريقة الصحيحة باش كتوضع. أولا خاص تغسلوا يديكم وتعقموهم كيف ما قلنا سابقا، وكتشدوا الكمامة من الأربطة ديالها أو داك الخيط اللي فيها، وكتقوموا بتغطية الفم والأنف، وكتحاولوا تضغطوا شوية على الكمامة من جهة الأنف وتأكدوا باللي توضعات بالطريقة الصحيحة كيف ما في الصورة. إذا بغيتوا تحيدوا الكمامة خاص تتبعوا الطريقة الصحيحة، تغسلوا يديكم وتعقموهم مزيان، تشدوا الكمامة من خلال الأربطة ديالها وتحيدوها وتوضعوها في كيس بلاستيكي محكم الإغلاق أو في القمامة، وتعاودوا تغسلوا يديكم وتعقموهم كيف ما كتوضح الصورة. أخيرا كنبغي نشكر جميع الفلاحة على المجهودات اللي كيقوموا بها ضمن جائحة كورونا باش يوفروا لنا المنتوجات الفلاحية. وكنبغي نذكركم أن واجب علينا كاملين نلتزموا بإجراءات السلامة الصحية من أجل الحد من تفشي جائحة كوفيد-19 في بلادنا. إخواني الفلاحة، السلام عليكم. دائما في إطار الإجراءات الخاصة بالسلامة الصحية من أجل الحد من انتشار وباء كوفيد-19 في الضيعات الفلاحية، والموضوع هذه المرة كيتعلق بالقفازات أو ليغو، وخاصة الطريقة باش كنحيدوهم، لحقاش كاملين كنعرفو نوصلهم بالحق ماشي كلنا كنعرفو الطريقة الصحيحة ديال نزع القفازات. إذا بغينا ننزعو القفازات أو نغيروهم ما خصناش نقيسوهم بإيدينا من على برا، لحقاش غادي نكونوا بحال الا ما درنا والو. إذا شنو هي الطريقة الصحيحة اللي نحيدو بها القفاز الأول والثاني؟ بالنسبة للقفاز الأول كنجي حدا الراسغين وكنجر القفاز مع تجنب لمس الجلد، ونبقى كنجرو حتى كنحيدو كامل ونرميه في القمامة أو نحتفظ به في راحة اليد الأخرى اللي مازال بها القفاز الآخر كيف ما كتبين الصور. إذا بغيت نزول القفاز الثاني كاين جوج طرق، سوا ما غاديش نزول القفاز ديال اليد الأولى كامل، غنخليه من جهة الأصابع ونجر به القفاز الثاني من جهة الراسغين، وهكذا ما غاديش نكون قصت القفاز بيدي من على برا. الطريقة الثانية هي أنني نتخلص من القفاز الأول نهائيا في القمامة ونحيد الثاني، بحيث أنني ندخل الأصابع ديالي داخل القفاز الثاني مع تجنب اللمس ديالو من الخارج، ونحيدو بصفة نهائية ونرميه في القمامة بحال اللي كيبان في الصورة. وآخر حاجة نغسل يدي ونعقمهم بالطريقة اللي سبق وتكلمنا عليها في الفيديو السابق. بالنسبة للقفازات القابلة لإعادة الاستعمال، أي اللي يمكن لي نستعملها أكثر من مرة، خاصنا نعرفوا كيفاش نغسلوهم. أولا نفزقوهم بالماء مزيان ونوضعوا القدر الكافي من الصابون ونغسلوهم مع احترام جميع خطوات غسل اليدين اللي وضحناها سابقا، وكنحيدوهم ونجروهم من جهة الأصابع ونعلقوهم في مكان نقي وجاف باش ينشفوا كيف ما كيبان في الصورة. أخيرا ما نساوش بلي كلنا مسؤولين على حماية بلادنا
ومطالبين باتخاذ جميع التدابير والاحتياطات من أجل الحد من انتشار وباء كوفيد-19. والسلام عليكم.